بكتير جدا بيجي لي الاب والام والطفل عمره 3 سنين واقول لهم ايه المشكله، يقول لك انا عندي حوالي عمره سنه وجايين يتعبوا. اساله سؤال بسيط جدا، طب ليه ما عملتوش تدخل وعمره سنه؟ يقول لي احنا نستنى لما يكبر شويه عشان يبقى عوده اقوى ويبقى سنه احسن انه يتحمل التدخل اللي احنا نعمله سواء كان جراحه او نضاره. فيا ترى ده كان قرار مظبوط ولا قرار غلط؟ يعني الانتظار لما يكبر ويبقى احسن واقوى خصوصا لو محتاجين عمليه ده احسن له، ولا الفتره اللي هم انتظروا فيها ده كان تسبب ليه في ضرر؟ خلينا نستنى الحلقه الجايه ونشوف الاجابه.